حبس وقتك. واش غتصوموا الاربعاء ولا الخميس؟ قلنا في ال commentaire، حنا ما عارفينش، وقيلا ما نصوموش حنا كاع هذا العام هذا، ما عارفين شنو واقع. الا عقلتو كانت فايته وقعت هذه واحد 15 سنة ولا 13 سنه، وقعت هذا نفس المشكل. وقعنا في هذا المشكل، كان في العائلات شي صايم شي فاطر، ولكن نرجعوا للمشكل السبب ديالو. هذاك العام اتفقوا موراها وقالوا شوفوا، باش نتفاداو هذا المشكل هذا، اجيو نبقاو ديما اللي قالها الاول نتبعوه، يعني اللي شاف الاول la lune نقولها. la mosquée نتاع سميتو ديال ال mosquée نتاع المغاربه، حيت كاينين عندهم شافوا الناس ديال الفلك والناس اللي كاينين عندهم matériel في اوروبا كامله، كيف ما كتشوفوا انتم كتشوفوا، كتقول لك بان مستحيل انك تشوف la lune، مستحيل انك تشوف la lune، ماشي غير في فرنسا ولا في اوروبا، في العالم كامل هذا العام مستحيل انك تشوفها. يعني انتم تشوف تقدروا ترجعوا لل communiqué وتشوفوا. ناضوا la mosquée de Paris قال لك لا، علاش الاخرين يقولوا الخميس، حنا الاربع. واش شفتوا la lune؟ لا، ما شفتوهاش. تبعتوا السعوديه؟ حنا ما كنتبعوش السعوديه، حنا كنتبعوا البلاد اللي حنا فيها. يمكنناش كل بلد نتبعوا، واحد يتبع السعوديه، واحد يتبع الموزمبيق، واحد يتبع، لا، كل واحد كيتبع البلاد اللي فيها. الناس شافوا عندهم les matériels وكيشوفوا رجل فرنسا كامله، كيطلعوا للجبال وكيضربوا تماره وكيشوفوا بان ما كانش la lune. وتصنتوا عليهم عباد الله، راه كيشوفوا، راه كيقلبوا، راه شافوا بان ما كايناش، راه ما كايناش. انتم قال لكم راسكم انكم ديروها. المشكلة ماشي مسالة انا نهار زايد ولا نهار ناقص، راه ما كتعطيوش les bons exemples للناس، ما كتعطيوش واحد ال bon exemple للناس، كتخليو الناس بحال في العائلات متفارقين، كاين اللي صايم نهار، كاين اللي صايم نهار واحد اخر. حنا خاصنا يكون واحد اجنبي، شي كاوري، نجيبو شي فرنسي ولا شي واحد امريكي، هو اللي بقى يتكلف لنا بسميتو بالنهار، قلنا فوقاش نصومو فوقاش نفطروا، حيت نتوما ماشي انكم تفاهموا بعضياتكم، ما قادرش انكم تقولوا واحد النهار. شافوا la mosquée الاخرين قالوا بان الخميس، صافي تبعوهم الخميس. علاش تمشي تقول نتوما تقولوا الاربعاء؟ واش نتوما شفتوا la lune؟ عيطوا لهم واتصلوا معاهم ويكون بينكم واحد التواصل، قولوا شوفوا حنا، وقنعوهم يقنعوكم. واش ما قادرش انكم تفهموا على نهار؟ كيفاش بغيتوا انكم تفهموا؟ واش الناس غيتبعوكم؟ واش الناس غتكونوا l'exemple ديالهم؟ ولا غيتصنتوا عليكم في الخطبة ديال الجامع؟ ولا غيتصنتوا عليكم في الدين؟ وانتم نهار واحد ما قادرش انكم تفهموا عليه. راه ما يمكنش هادشي، راه ماشي معقول. راه خاصكم زعما شوفوا شي ديك الكبار كاع اللي في السن، ما كرهتش انهم كاع، ماشي كلهم، انا ما كنعممش، ولكن الاغلبية ديالهم يمشيو يجلسوا يصليو ويعطيو بعض الناس للشباب اللي قاريين والناس اللي كيعرفوا، هما اللي يتكلفوا، سواء يكونوا مغاربة جزائريين، ماشي شغلي انا في الجنسية ديالهم، ويتحدوا بعضياتهم ويخدموا، هما اللي يزيدوا القدام، يبقاو هما اللي يزيدوا القدام، هما اللي يبقاو يقولوا لنا شنو خصكم ديروا، ها فوقاش تصوموا فوقاش تفطروا. يعني راه صراحة هادشي اللي كديروه حشومه، والله حتى حشومه عليكم. راه ما عرف صح نضروا راسو. حنا بيناتنا في العائلات كنقولوا واش انت غتصوم؟ لا، انا غنصوم. لا، انا غنفطر. انا غنتبع هاد la mosquée، انا غنتبع هاد la mosquée، وانتم تابعينكم، نتوما شكون تابعينكم؟ عطوكم قلت لنا بعدا علاش بعدا الاربع؟ شفتوا la lune؟ الا كنتو شفتوها نتبعوكم، لا ما شفتوهاش، حضرتوا العملية الحسابيه لراسكم، عندكم اختصاصيين اللي مشاو تيقلبوا، لا ما شفتوهم، ما كاين حتى حاجه. انا خوتي هضرني راسي، ما بقيت فاهم حتى شي حاجه. ما الله يهديكم، انتم اللي خصكم تعطونا l'exemple، انتم اللي خصكم تنصحونا، انتم اللي خصكم تنصحوا الناس. كنصدقوا حنا كنبقاو نهضروا في هذه المواضيع ديال ما كنبغيش كاع نهضر فيها انا اصلا، هادشي تاع الدين ما كنبغيش كاع نهضر فيه انا. على الشيطان، الله يهديكم على الشيطان. دابا فوقاش غتصوموا؟ يقولنا فوقاش غنصوموا، قلنا الله يرحم باكم، الا ما قلنا فوقاش غنصوموا وانا نتبع الاغلبيه. تيقول لي واحد الراس ما تصومش كاع رمضان كامل ونهني راسي. يخرج لك شي مفتي، شي واحد مفتي يقول لك ما تصومش. ما كنصح حتى شي واحد يصوم لا الاربعاء ولا الخميس.